مقاعدكم مع ترك أحزمة المقاعد مربوطة حتى تتوقف الطائرة نهائيا وتنطفئ إشارة ربط الأحزمة. قبل مغادرة الطائرة يرجى أخذ جميع أمتعتكم الشخصية، كما يرجى أخذ الحذر عند فتح الخزانات العلوية نظرا لتحرك الأمتعة طوال الرحلة. شاكرين اختياركم العربية للطيران، ونتمنى لكم طيب الإقامة وإلى اللقاء. करार रखें। तैयारा छोड़ने से कबल अपने तमाम ज़ाती सामान को साथ ले लें। मुकम्मल एहतियात से अपना बलाई खाना खोलें। परवाज के दौरान सामान इधर डाल क्यों नहीं डालती? शर्म नहीं आती?